يما ايش بيكم السحروا؟ يلا راح يصيح مساك. بتعرفيهم طبهم مرض، اكلوا وما اكلوا. يما مو قلت لك ما اريد، ليش قعدتيني؟ يما شنو علاقة الفلافل بالمربى بالتمن؟ يما لو تاكل تمن، لو تاكل فلافل، لو تاكل مربى، مو تاكلهن سوا يا يما. واذا ما اكلتهن بطبك مرض. وين رايح اخوي؟ جبن جبن. مثلثات؟ اطلع قبل على يمنه، يمنه زايد، بعد يمنه، دير بالك ترى قصة وقصة بالزلاطة. بعد شوي لي قدام، اي يمنه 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 يمنه، ها اوقف مشتركة. يما لا تشلع قلبه، يما هاك الجبن يما حبيبي هاك. يا بتعرفيهم جبن طبهم مرض. يما شنو هاي، مو قلت لك ما اريد شوربة؟ انت مو تعاركتي على الشوربة ويا اخوتك البارحة؟ اي يما ما هو نفس الماعون مال البارحة. انت ظلي تبطري لحد ما تطير النعمة. والله زاد من عندي حرقه دمك، ايش ما بعرفيهم طبهم مرض. والله عندي اقتراح يجيب لنا كومة فلوس، ليش ما ناخذ كلية فنون جميلة يرسموه؟ يما هذه المربى ايش وقت تطلع تقاعد؟ صارت مرة وما حد ما ديده عليها. يما هذا الموجود، ما عاجبك روح انت اطبخ.